السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وأصحابه أجمعين. عسلامة يا بنات، شنحوالكم؟ إن شاء الله يا رب تكونوا بخير ونعمة الناس الكل. رجعت لكم اليوم فيديو survêtement spécial survêtement. اليوم إن شاء الله يا البنات باش نوريكم شنو عندي في les survêtements وشنو هي الأسوام. اليوم يا البنات كل شيء بسوم الجملة. الموديلات عندي ال molleton المبطن وعندي ال molleton ماهوش مبطن، عندي برشا موديلات وبرشا taille ات، عندي حتى كعبات taille ات صغار هاني باش نوريهم لكم. موديل ياسر مزيان وياسر مضخم، حاجة مزيانه على الاخر. ال qualité بالنسبه للموديل هذا give me شنو؟ فهمتش. give me like، give me like. الموديل هذايا موديل give me like، موديل مزيان على الاخر بالكروشيت، حاجة سمحه على الاخر. فيه taille ات L، L وال XL، L وال XL مازالوا فيه اللون هذايا. القماش molleton gratté، molleton gratté يا البنات، مبطن من داخل، دفدوف على محلاه، حنين سمح. عندي فيه، مازال عندي فيه ثلاثة كعبات، كعبتين في ال saumon هذا على l'orangé، saumon على l'orangé بال bleu marine، saumon على l'orangé بال bleu marine، وعندي فيه هكا jaune moutarde بال bleu marine، jaune moutarde بال bleu marine، jaune moutarde راهو يا البنات، ما هاكش jaune شعشوعي، هاو كيما تشوفوا فيها l'écran jaune moutarde. بالنسبة للموديل هذا اليوم يا البنات 29 دينار 900، 29 دينار 900. tenue survêtement دفدوفه، دفدوفه يا البنات، ارطب على الاخر وحنين على الاخر القماش، ودفدوف دفدوف مش normal. زدت عندي هذه في ال jaune، taille ها L، taille ها L، تلبس L و XL. وعندي كعيبه هكا في ال saumon، كعيبه هكا في ال saumon بال bleu marine، taille ها L، L تلبس ال XL. وعندي كعيبه هكا XL 2 XL، XL 2 XL، لا X 2 X، فضفضة على محلاها. بالنسبة للموديل هذايا 29 دينار و900 يا البنات، 29 دينار و900. sinon عندي موديلات وحدين اخرين هاني باش نقيسهم لكم موديل موديل يا البنات. باهي حبيباتي، فما الموديل هذا، الموديل هذا يا البنات، الموديل هذايا باش نسموه على اللون اللي موجود على les épaules. موديل مزيان على الاخر، حاجة مزيانه حلاه. molleton non gratté، قماش molleton non gratté، اما دفدوف يا البنات، خشين ماهوش تعصيف، يلبس طقسنا توا في الشتاء وفي الخريف، donc يلبس في الربيع، خريف وصيف، خريف وشتاء وربيع يا البنات، يلبسه خريف وشتاء وربيع. موديل مزيان على الاخر، مضخم على الاخر، مع سبادري والحجاب نتاعو يطلع ياسر مزيان يا البنات وياسر مضخم. البنطلون نتاعو كيما تشوفوا large ماهوش caleçon، حاجة مضخمه على الاخر. فيه ال bande هذه rappel على ال bande اللي على ال poitrine، حاجة مضخمه على الاخر. الالوان عندي فيه ثلاثة الوان، ما عادش فيه taille ات راهو يا البنات باش نكون واضحة معكم. بالنسبة لل vert kiwi زالت عندي كعبه L وكعبه XL، اكهو يا البنات، ال quantité الكل وفت بسم الله ما شاء الله. زالت عندي في الكيوي كعبه XL وكعبه L اكهو. وبالنسبة لل bleu، bleu jean كيفاش، مازالت كعبه XL وكعبه XL، كعبه L وكعبه XL، كعبه L وكعبه XL اكهو. بالنسبة لل rose مازالت كعيبه XL. بالنسبة لل rose nude مازالت كعيبه XL يا البنات، مازالت كعيبه XL. donc موديل ياسر مضخم يا البنات، اليوم على 29 دينار 900، 29 دينار و900 يا البنات، 29 دينار و900، والتوصيل 7 دينارات كامل تراب الجمهورية، 48 ساعة توصلك ال commande نتاعك. حاجة ما جاتش قدك يا البنات نعمل لك échange، اما نعمل لك échange بنفس l'article. باهي البنات، l'échange راهو بنفس l'article، اذا استحالت وما لقيناش نفس l'article وقتها نجمو نبدلو article واحد اخر. باهي، 29 دينار و900، survêtement كاملة مكملة بضخامه. شوفوا ال fermeture نتاعها محلاه، ريتو يا البنات، ماهي شكل حاجة البوذا الروح. 29 دينار و900، 29 دينار و900 يا البنات، حاجة مضخمه على الاخر على الاخر على الاخر. نمشيو نقيسو الموديل اللي من بعد ونرجع لكم. فما الكعبة هذه يا البنات، اخر كعبه راهي في الموديل هذا، ما حبيتش نقيسها، اما من بعد قلت ميسالش نقيسها لكم احسن تشوفوها ملبوسه خير. بالنسبة للكعبة هذه taille ها 40، taille ها 40، Prof Sport، تخدم بالكدا بالكدا يا البنات، مزيانه على الاخر، مضخمه على الاخر. ال couleur نتاعها ياسر مزيان، combinaison ما بين ال noir والكراميل، حاجة مضخمه على الاخر، سوني دامور، حاجة مزيانه على الاخر يا البنات. ال qualité هذيا سمحه سمحه سمحه، موديل مزيان، ال tissu نتاعها molleton non gratté، molleton non gratté، اكيد راكم تعرفوه القماش هذا يا البنات، بال capuche، حاجة مزيانه على الاخر على الاخر. الكعبة هذه taille 40، taille 40، déjà تشوفوا فيها جاتني بالضبط، فهمتوا؟ فيها راهي تفضفيضه خفيفه، معناها راهي تلبس ال 42، اذا كان ما عندكش كريشه تلبس 42، مزيانه على الاخر، مزيانه على الاخر. الكعبة هذه اليوم يا البنات 35 دينار، 35 دينار، بلاش فلوس، بلاش فلوس يا البنات. موديل مضخم، qualité قماش مزيانه، القماش هذا راهو لا يفلفل لا يصبغ لا يعمل حتى شيء، مزيان على الاخر، حاجة مزيانه. 35 دينار والتوصيل 7 دينارات، 35 دينار والتوصيل 7 دينارات. ريتو مزيان ومحلاه الموديل، حاجة مزيانه على الاخر على الاخر على الاخر. فما الموديل هذا يا البنات، موديل طويل مستور على الاخر على محلاه، بال capuche، بال capuche يا البنات، capuche بالوافيه، شوفوا محلاه، حاجة مزيانه على الاخر. القماش spandex، كي تعرفوا spandex الكل يا البنات، نها خشين محلاه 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 يا البنات، يلبس 3 فصول، لبس 3 فصول ما عدا الصيف ما يلبسش. بالنسبة للموديل هذا ما عدا الصيف ما يلبسش، موديل مضخم على الاخر على محلاه. هذه la taille 42، ال coupe نتاعو صحيحه باهي البنات، ال coupe نتاعو راهي وافيه، مش حتى صحيحه وافيه. هذه la taille 42 باهي البنات، هذه la taille 42، مفضفضة على محلاها، مزيانه بال pochette، حاجة مزيانه على الاخر. عندي فيها زوز الوان، عندي فيها زوز الوان. البنطلون تاعها ديما في ال noir، مازالوا كعبتين، مازالت هذه la taille 42 ومازالت هذه في ال turquoise la taille 46، la taille 44، la taille 44 في ال turquoise يا البنات. هاني باش نلبسها لكم باش تبان لكم اكثر، فقط ثبتوا معايا في الموديل ملبوس، ياسر مزيان ياسر مضخم ياسر محلاه. شوفوا بنات، تخيلوه مع espadrille و doudoune، حاجة مضخمه على الاخر، وال coupe نتاعو زاده حاجة مزيانه و fine على الاخر على الاخر على الاخر، tendance مزيانه، مش متوفر برشا ال coupe هذيا، حاجة مضخمه على الاخر. ريتو بالنسبة للموديل هذا يا البنات، اليوم باش تشوفوا بسوق خيالي جدا جدا جدا، 49 دينار يا البنات. الموديل هذايا 49 دينار و900 يا البنات. الموديل هذا 49 دينار و900، موديل 75 دينار و85 دينار. باهي 49 دينار و900، موديل 85 و75. باهي هذايا امشوا لاي بوتيك، مش لاي بوتيك، للسوق، تروحوا به تحت 75 دينار، صحة وفرحه. باهي راهو ارخص تاجر عنده باش تلقوه هذايا ب70 دينار. باهي ارخص تاجر باش تلقوه عنده ب70 دينار، اليوم باش تشروه ب49 دينار و900 فرنك يا البنات. نسيلكم ال capuche نتاعها، خاطر déjà السراول noir زوز، juste باش نقصلكم ال capuche. لحظة نرجع لكم. وهذايا يا البنات turquoise، هذايا turquoise، هذيا la taille 44، هذيا la taille 44، حاجة ياسر مضخمة وياسر مزيانة يا البنات. 49 دينار و900، طويل راهو، شوفوا ما شاء الله الطول نتاعو وين. 49 دينار و900 يا البنات الموديل هذايا، 49 دينار و900، التوصيل 7 دينارات يا البنات. ريتو كي توصلوا السوم نتاع ال survêtement هذيا وسوم التوصيل ما يوصلكمش للسوم اللي باش تشرو بيه من السوق. باهي يا البنات، سوم خيالي على الاخر على الاخر، 49 دينار و900 مليم يا البنات. هذه la taille 44، هذه la taille 44، شوفوا ما شاء الله وفيه بالباهي بالباهي بالباهي. هذايا الموديل الاخير يا البنات تقريبا في السلسلة. هذايا موديل واحد اخر، هذايا موديل واحد اخر ال fermeture من الجناب. هذه la taille 44، هذه la taille 44، 44 حتى ال 46 تلبس يعني، هذا حتى ال 46 تلبس، 44 46. موديل مزيان على الاخر بال fermeture من الجناب هكا، فيه ستراس هذه بالكافيار، حاجة مزيانه على الاخر، بال capuche يا بنات كيما راكم تشوفوا، حاجة مزيانه على الاخر. البنطلون تاعها large large، ماهوش caleçon. بالنسبة للموديل هذا يا البنات اليوم على 45 دينار، 45 دينار يا البنات والتوصيل 7 دينارات، 45 دينار والتوصيل 7 دينارات. عندي فيه زوز الوان هذوما اكاو يا البنات. عندي فيه الكراميل كعبة واحدة taille 44 46، 44 46. وعندي كعبة في ال noir taille 38 40، taille 38 40. وعندي كعبة في ال noir taille 44 46. بي تلبس ال 42، راهي يعني لابستها 42. donc كعبة 42 44 46 في ال noir، وكعبة في الكراميل 42 44 46، وكعبة في ال noir taille ها 38 40. باهي البنات، 38 40، 45 دينار والتوصيل 7 دينارات، 45 دينار والتوصيل 7 دينارات. survêtement هذيا مازالت الكعيبة هذه ياسر مزيانة ياسر محلاها، شانيل شانيل بال pantalon velours. القماش البنات راهو دفدوف على الاخر على الاخر وارطب، ما يفلفلش وما يصبغش وما يرميش الشعر. باهي البنات، 35 دينار بالنسبة لل survêtement هذه، البيجاما هذه ولا tenue هذه كيما تحبوا تسموها سموها يا البنات. 35 دينار والتوصيل 7 دينارات، 35 دينار والتوصيل 7 دينارات. ال survêtement هذه، survêtement هذه taille ها 46 48، 46 48 يا البنات، مزيانة على الاخر، tissu crêpe scuba. pantalon راهو ماهوش large وماهوش caleçon، pantalon normal بالريشه هكا من هنا. هذايا راهي في اليوم ما تنحاش، اغسل والبس، بال capuche، حاجة مضخمه على الاخر يا البنات، مزيانه. 35 دينار بالنسبة للكعيبه هذه، 35 دينار يا البنات والتوصيل 7 دينارات، 35 دينار والتوصيل 7 دينارات. باهي، فما les survêtements هذو يا البنات، مازالوا ثلاثة كعبات اكهاو، ثلاثة كعبات اكهاو باش نخرجهم بسوم خيالي على الاخر. الكعيبة هذه 38، الكعيبة هذه taille ها M 38، الكعيبة هذه taille ها M 38. البنطلون تاعها راهو نفس ال couleur، راهو vert olive، vert olive يا البنات. شوف super taille haute بال pochette وبال élastique من هنا وبال bourse من اللوطه. ريتو موديل مزيان على الاخر، molleton gratté، راهو مبطن القماش، مبطن يا البنات القماش. 35 دينار، 35 دينار يا البنات، 35 دينار والتوصيل 7 دينارات، والتوصيل 7 دينارات. بالنسبة للكعبة هذه taille ها 38، الكعبة هذه taille ها 38. عندي في ال bleu roi كيف كيف، bleu roi 35 دينار، taille ها L 40، taille ها L 40 يا البنات في ال bleu roi. وعندي هكا في ال rose fuchsia، عندي هكا في ال rose fuchsia اخر كعبه كيف كيف، taille ها 2 XL، 2 XL، تلبس 44 46، تلبس من 44 46. 35 دينار يا البنات، 35 دينار. couleur هذايا راني ما نخدموش في العاده. المدام اللي تتفرج فيا ان شاء الله ربي يسامحك وكهو، خاطر بالحق دعيت عليك من قلبي. هذايا الموديل هذا يا البنات، اللون هذا ما نخدموش. طلبتني تاكد وتعاود، جيب لي كعبه rose fuchsia، جيب لي كعبه rose fuchsia، وبربي احسن لون، وبربي ما نعرفش شنيا. قلت لها sûr يا مدام راه باش نجيب لك كعبه بذمتك؟ قالت لي ايه جيب. جبتها يا البنات وخسرت عليها توصيل وتكلفت لي اغلى من الاخرين خاطر جبت كعبه واحده. اما قلت ميسالش cliente، ما نرفض طلب، معناها وقت اللي نطلب فيها ما تهزش على التليفون، فهمتوا؟ طلبت طلبت ما تهزش على التليفون، حسيبك ربي يا مدام بركتها المغالي. ايه توجيها قسمه. كهاو البنات، انا نكون وصلت بكم نهاية الفيديو. ان شاء الله يا ربي فيديو اليوم يكون عجبكم. Numéro ي كالعادة ولا تلقوا épinglé على l'écran اللوطه. ان شاء الله يا ربي. تلقوني disponible كل وقت، اطلبوني في اي وقت يا البنات. numéro 28 040 666. وما بقى لي باش نقول لكم كان دمت في امان الله. bye bye، بسلامه، bye bye.